شو بدك؟ صار لي عمر عايشة معهم بهالبيت رضيان، كنت تدللني تدلعني، تقلي يا أم الأميرات، يا نور العيون. وأنا عم أقول شو اللي قلبك هالقلبة. روحي من هون هلا، ماني فاضي لك. روحي أحسن ما أغلط فيكي. تغلط؟ لسه بتقدر تغلط فيك؟ ولا شو؟ كرمال مين؟ مشان شقفة وحدة متعلمة؟ اطلعي لبرا وسكري وراك الباب، اطلعي. انت كتير ضمنان انه الحكيمة تقبل تتجوزك وانت عندك كل هالنسوان؟ كتير ضمنان تجي تقعد معنا بالبيت تشطف وتجلي وتمسح؟ قلي. انت لا تحشري حالك بشغله مالك فيها، هيك؟ لك إذا مرت عمي بذات نفسها طلبت لك صباح وما قبلت فيك، بدك الحكيمة المتعلمة تركض برجليها لحتى تاخدك؟